انا الراجل يقول لي طيحي اجهاضي، بصح نجهضو هو من حياتي. سمحي لي، ما يمكنش انا الراجل نحمل معاه ويقول لي جهضي، انا ما نجهضش، نجهض هو من حياتي، هو يتجهض من حياتي، ال bébé ديالي يبقى في حياتي. ديروا ال courage. الانسان غلط غلط، يخلي ولادو، يخلي ولادو، راه غدا ولا بعدهم اللي غينفعوك. واش هذا رضا من عند الله سبحانه وتعالى؟ لان ربي فاش كيكون راضي عليك تيبعد عليك الاشياء الخايبه. واش حيت ربي راضي عليا؟ ما عندهاش شي شرح اخر من غير ان الله سبحانه وتعالى راضي عليا. كانت كنحس براسي شريفه عفيفه، انا هي شرف المراة المغربيه. واو، حبل وغرق، حبل وغرق، حبل حبل وطيح. الراجل انا اللي غيدخل في حياتي مثلا ويبغي يشريني راه خصو على الاقل واحد 400 مليون. المهم الراجل فاش يجي عندي لا ما يعطينيش انا داري، راه بلا ما نهضر راه حنا كنتكلموا على 200 مليون الفوق. سمحي لي، تخيلي معايا طوموبيلتي اللي رخيصة الصراحة غير ب 15 مليون، يعني دابا.